سلام عليكم. يقول لك لا حياء في العلم. خل اعطيكم كم معلومة عن النساء، يجوز راح تتفاجئون بها، لكن معلومات واقعية وحقيقيه وتقدرون تتاكدون من صحة هذه المعلومة او اكثر من معلومة. تعرفون الم الولادة؟ الم الولادة اصعب واقوى من ضربه رصاصة في قلب انسان. هذا الم الولادة، هذا نقطة. النقطة الاخرى، الحيض الشهري اللي دا يصير عند النساء شهريا، تعرفون هذا الالم يعادل شنو عند الرجل؟ خلينا نعطيكم فد مثال بسيط على مود توصل الفكرة بالضبط. الضربة مال الاصبع الكبير لما تنضرب ضربه قويه، شايفين هذه الجرعة مال الالم؟ للمرأة مرات يكون 3 أيام، 4 أيام، يومين، 5 أيام، 6 أيام. هذا الألم اللي دي يصير بأصبعك يستمر عند المرأة على طول فترة الحيض، واحنا لا نراعي مشاعر ولا إحساس ولا كلام.